بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيد المرسلين. اليوم غادي نتحدثوا على موضوع جديد اللي هو خاص بالزجاج. كي كنعرفوا بأنه الزاج هو واحد المادة اللي مادة شفافة. بطبيعة الحال الحاجة للزجاج حنا كنستعملوها في النجارة بطبيعة الحال على شكل ألواح زجاجية، ولكن الآن غنتحدثوا شوية على الأصل ديال الزجاج، أنواع ديال الزجاج وكيفاش كيتم استعمال هذا الزجاج في حياتنا العملية. أولا نتكلموا على الزجاج كأصل. الزجاج بدأ في مصر القديمة، يعني المصريين القدماء الفراعنة هم أول من عرف الزجاج بطبيعة الحال هذه 5000 سنة. من بعد جاو الفينيقيين هما اللي اكتشفوا أو اللي ابتكروا ما كتسمى الزجاج المنفوخ، لو فيغ سوفلي، يعني الطريقة ديال تقنية نفخ الزجاج. وحتى القرن السابع عشر عاد يمكن توجنا بأنه البريطاني في بريطانيا تم ابتكار ولا اختراع الكريستال من الزجاج. بطبيعة الحال غادي نشوفوا الزجاج ومنين كيدير هذا. كانت نبدا شوية تاريخية على الزجاج. فأول شيء نشوفوا أولا غنشوفوا الزجاج، طريقة تحضير الزجاج، مميزات الزجاج، البروبريتي ترانسفورمي بور ديكوراسيون من أجل الزخرفة، لي برودوي فيغيي المنتجات الزجاجية، لو فيغ ترومبي أو الزجاج التي تم الطومب ديالو، لو فيغ فيتي الورق الزجاج الورقي أو بالطبقات، فيتراج ايزولون الزجاج اللي هو عازل، دوبل فيتراج يعني الزجاج المزدوج، لو سير فيتراج يعني فيتراج، لو صابلاج دو فيغ، ترميل الزجاج، لا ديكوب دو فيغ طريقة قطع الزجاج، وبعض النصائح أخيرا لي كالاج فوليميك ستوك دو فيغ وتخزين الزجاج. بطبيعة الحال هذا لو موديل بريزون موديل لي برودوي فيغيي a pour but d'enrichir et d'améliorer chez les stagiaires de la menuiserie aluminium le savoir et le savoir-faire et le savoir-être. Le module comprend trois parties fondamentales. La première partie traite le verre, son élaboration et ses caractéristiques، يعني الجزء الأول كيتحدث على الزجاج والتهيئ ديالو ومميزات ديالو. الجزء الثاني deuxième partie traite les différents produits verriers يعني مختلف المنتوجات الزجاجية. والجزء الثالث يتكلم عن l'utilisation du verre dans le secteur du bâtiment، استعمال الزجاج في قطاع البناء. Le verre, généralité. Corps solide, transparent, obtenu par la fusion du sable mêlé, de chaux et de potasse ou de soudre. Il existe de nombreuses catégories de verres, définies par des verres ou par des verriers, je m'excuse, ou par des scientifiques. هذه تعريف على les composants ديالو. Toutes les verres utilisés dans le bâtiment ont une composition commune. La différence entre chaque produit se situant dans les propositions des constitutions et dans la nature des additifs. بيان سور الزجاج هنا يتكون من اش؟ اولا 70 حتى 72% من السيليس. السيليس هو واحد الرمل، لان الرمل ديال السيليس، هذا الرمل هو رمل كيتجي ماشي الرمل العادي اللي كنتحدثوا فيه، الرمل اللي كيتواجد في البحر ولا شاطئ البحار، وانما هو رمل خاص اللي هو يستعمل من اجل صناعه الزجاج. كاين 14% من لوسود الصودا. بيان سور عندنا 10% لو شو. بيان سور لو شو الماده التقويه يعني فيها بشكل كبير الكالسيوم، والكالسيوم كنعرفوا انه مقوي يقوي. واخيرا 5% اكسيد الالومين اي المنغنيز. الالومين هو اكسيد الالومنيوم والاكسيد بيان سور. الوغ هذا المكون ديال الزجاج كيفاش كيتكون الزجاج. بيان سور ان فيتريفيون سيليس، هنا تحطنا على الصابل وتحطنا عليه اللي كيدوب هنا كيف كيتحدثوا بانه سون بوا دو فيزيون، درجه الذوبان ديال هذا السيليس هو 1800 درجه مئويه، وكتلاحظوا بانه درجه اللي هي عاليه ديال الذوبان باش يذوب هذا السيليس. لو كالسين vers de récupération des bris du verre complète le corps vitrévien avec un point de fusion moins élevé يعني الأقل. Le fondant soude carboné et surface de soudre a pour but d'abaisser le point de fusion. يعني هذا كيحاول انه السود
كيحاول ينقص اللبس البوان دو فيزيون نقطة الانصهار. كالسيم بيان سور سي ان فورتيفيون بيان سور. et l'oxyde de manganèse aluminium en fonction d'améliorer les propriétés ديال يعني كيحاولوا انه يحسنوا بهم المميزات ديال الزجاج من لا ريزيستانس او اجون اتموسفيريك يعني تحسين المقاومه ديالو للعوامل الطبيعيه. ليلابوراسيون دو فار، هنا غنتحدثوا شويه على كيفاش هاد لو فار كيتعمل. الوغ هنا تقنيات كثيره ديال انتاج الزجاج، ولكن هاد التقنيه اللي كتلاحظوا نتوما قدامكم هذه هي التقنيه ديال لو فار فيتي. هاد لو فار فيتي اش كتعمل؟ اولا على الفور دو فيزيون، فرن ديال الصهر. البان ديتان، شنو هو البان ديتان؟ هنا غنتحدثوا على البان ديتان، هو بحال غنشبهوا لكم بحال واحد جبنا سكر دقيق ولا سكر سنيده ولا نسميوه حنا سكر دقيق مسحوق، وشدينا واحد القدر ديال الماء وكبينا فيه هذا السكر وبدينا كنديروا عمليه ديال الطهو ديالو. فملي كنبداو نطهو هذا السكر كنحصلوا على سائل كراميلي، يعني سائل نوعا ما مائع بحال الكراميل. ملي كنكبوه فوق واحد السطح، ملي كنسكبوه فوق واحد السطح بارد، يتم عمليه التبريد ديالو. فنقدروا انه الى ايطاليناه ولا مددناه تم التمديد ديالو، فيمكن نحصلوا على واحد الطبقه اللي شبيهه للطبقه ديال الزجاج. فهذه هي التقنيه اللي كيتم استعمالها. كيجيبوا لو سيليس او رمل السيليس، كيتم الافراغ ديالو في واحد الفرن. بان هنا كيدير في فرن درجه حراره عاليه جدا، تحدثنا على 1800 درجه مئويه كبيره. البان ديتان هنا هذا الحوض، شنو هذا الايطان؟ الايطان هو القصدار، بمعنى هنا كنديروا عمليه الماء والزيت. حنا كنعرفوا بانه الزجاج او لو سيليس ملي كيتم اذابته فكيولي في الكثافه ديالو اخف من معدن اخر اللي هو جبنا هو الايطان قصدير. فهذا القدر الكبير جدا اللي كاين هنايا كنديروا فيه الايطان قصدير كدائب. ملي كنجيو نكبوا فوق منه ولا كنسكبوا السيليس السائل، فهذاك السيليس كيصعد للفوق، كيدير بحال عمليه الماء والزيت. فملي كنجيو نصب الزيت في الماء، فالماء كيصعد الفوق. فهذه هي العمليه اللي كتتم بيان سور بهذه الطريقه. فملي كدير لارش دو ريفرواديسمون ديبو دو كول، يعني هنا ملي كيصعد هذيك الطبقه اللي بحال الزيتيه اللي هناك طبقه الفوق، كتولي واحد الطبقه صغيره، كيتم الدفع ديالها هنا بعمليه التبريد. هنا نتحكموا في السوق ريبو دو فير كونتيني، يعني هنا كاين واحد الشريط طويل جدا، يعني تخيل بحال هذاك كي قلنا حنا بحال داك السكر اللي قلنا درنا كالاميزي، اش درنا ليه؟ تم عمليه التمديد ديالو، رقناه وكيولي طويل، كيولي شكون كيولي بواحد الشريط طويل جدا. هنا كتكون ديكوب دو ترانسفورماسيون، يعني كتم عمليه القطع اللي بغينا هنا، كتقطع وكيخرج العمليه ديال البيع ديالو. فهذه هي الطريقه لو شيما دون لين دو فابريكاسيون du verre. C'est ça le verre flotté, comme l'huile flotte, comme j'ai dit sur l'eau. Le verre flotte sur l'étain en fusion de 1000 degrés, 1000 درجة مئوية. L'étalement, la timidité de la contrôle de l'épaisseur sont réalisés à l'aide de roues carantées. Chaque ligne flotte depuis produit de 400 à 700 tonnes de verre par jour. 400 حتى 700 طن في اليوم، فكمية مهمة. هنا l'enfournement بيان سور كتم عمليه السكب هنا ليطالمون، ويتم تمديد هذه المساله هذه بيان سور حتى كنحصلوا عليها. الوغ البان ديتان بيان سور انا شرحته، سي با لا بين دو ريبيتي. الفور دو فيزيون بيان سور تحدثنا على الفور بيان سور. لو بان ديتان انا شرحت لكم العمليه ببساطه جدا باش ما نديروش عمليه القلب. لو فير كولي بيان سور انا شرحتها بشكل مفسر بشكل كبير، داكوغ. فيما يخص أنواع الزجاج، هناك عدة أنواع، منها لو فير امبريمي تيغي باغ دي غولو غرافيور ا لا سورتي دو فور، يعني هو كيكون مطبوع وغادي نشوفو فيما بعد كيفاش كيتم الطباعة ديالو. كاين لو فير ارمي هو زجاج مسلح، وهو زجاج فيه نوع من الأسلاك الحديدية نوعا ما، وهي تقوي الجانب الأمني في هذا الزجاج. Verre profilé l'application dans la fabrication des bouteilles en verre، وهذا bien sûr يصنع به الأنابيب زجاج كيتشمل على شكل بروفيلات باش كيصوبوا به بعض الأنابيب ولا بعض القنينات عفوا زجاجية. À la sortie du four du verre est tiré par l'intermédiaire de rouleaux qui laminant le verre. Ces rouleaux sont gravés avec le dessin désiré qui ornera le verre. Alors هنا ملي كيخرج هذا الزجاج كيخرج من هنايا، كيخرج من هذا بيان سور كتم عمليه الكرافيور.
جرافور يعني بحال كدير واحد الجرافاج او كدير واحد النقش على سطح الخشب. لو فيغ ارمي، الفيغ ارمي هو الزجاج المسلح. سور لو ميم برانسيب اون بو à la sortie du four introduire dans la feuille du verre au niveau des rouleaux lamineux une armature de fil métallique, armature bien sûr واحد الشبكه ديال الخيوط المعدنيه انوكسيدابل غير قابله للصداع pour obtenir du verre armé. لاحظتوا بانه هنا ملي كيخرج كيزيدوا ليه هذا الفيل ارماتور ولا هاد الخيوط ولا له لامينوز هنايا باش كتم الضغط باش كيتم ادماج هاد الخيوط ولا هاد الاسلاك اللي هي غير قابله للصداع كيتم ادماج ديالها. Le verre étiré. Le verre étiré est une technique industrielle qui permet les tirages mécaniques pour produire des verres clairs ou teintés, reproduisant les verres anciens avec une gamme de couleurs très ondulée. Bien sûr, on a إعادة تدوير غادي نتكلموا فيها كذلك إعادة تدوير ديال الزجاج. ف bien sûr الزجاج حتى هو راه تقدر دير إعادة تدوير. لو فير سوفلي على بوش هنا الزجاج اللي تم النفخ ديالو بالفم. Cette technique qui sert de mettre de cuire dans le four à l'aide d'une canne, يعني بواحد لا كان أو بواحد أنبوب طويل. La boule de verre est soufflée pour réaliser une gamme considérable de couleurs, de textures de verre. La réalisation de vitraux est la principale destination de ces verres. Et bien sûr بعض الأشكال وهذا نوع من الزجاج اللي هو جانب فيه جانب فني بشكل كبير. La propriété du verre. Le verre est la seule matière minérale solide qui l'on puisse produire à des dimensions et sous des formes quelconques tout en conservant sa transparence. يعني أهم حاجة عند الزجاج هو شفاف وهذه الشفافية مهمة. Propriété physique, la transparence, شفافية bien sûr. La dureté, seuls les diamants et la carbure de tungstène, le rayon, le verre le plus dur est le verre de bohème et le cristal est le plus tendre. Alors la dureté الزجاج فيه انواع كثيره ذكروا هنا فقط غير الكريستال. فالزجاج فيه انواع كثيره كي كنطرقوا لها في بعد. La densité الكثافه il dépend des composants, il est d'environ 2500 kg par mètre cube, 2,5 tonnes par mètre cube. Cela signifie qu'il 1 mètre cube pèse environ 2 tonnes et demi. يعني واحد المتر كوب كتساوي 2.5 طن bien sûr كل متر مكعب. Une feuille d'une mètre carré et du millimètre d'épaisseur de 2,5 kg. En comparaison, la densité du bois 500 يعني بين 500 و 1300 kg في المتر كوب. Densité d'aluminium 2700 kg par mètre cube. La densité de béton ديال الاسمنت 2400. ملي كنشوف 2500 kg par mètre cube يعني نقدروا نديروها تكون بين البيطون وبين الالومنيوم. لاحظ بان 2700 بور الالومنيوم 2700 بالنسبه للالومنيوم و 2400 البيطون الاسمنت. فهي 2500 يعني كثافه الزجاج هي بين الاسمنت والزجاج عفوا الالومنيوم. La réalisation élasticité du verre est faible à la contrainte, à la réflexion contrairement et fort à la contrainte à la composition. Il faut une pression de 10 tonnes pour briser 1 cm cube de verre. يعني 10 طن. تخيل بان خصك كتله ديال 10 طن باش تقدر تشد واحد المكعب صغير. تشد واحد المكعب صغير فيه سنتيمتر مكعب خصو الضغط ديال 10 طن عاد تقدر انك تكسرو. داكور. فهذا لا ريزيستانس مهمه جدا. L'imputricibilité, il ne se putrifie pas. L'imperméabilité cadélique, il est extrêmement grande, mais le verre reste poreux. Pour certains liquides, comme le kérosène, on dit qu'il suit. Ah non, l'imperméabilité الزجاج هو غير نفود ما كينفدش السوائل بطبيعة الحال. ولكن كاين الكيروزين هو نقولوا بانه السائل اللي كتمشى به الطائرات. داكور. الوقود ديال الطائرات فهو اللي كيغيزون. لو كيغيزون هو اللي كيقادر على انه ينفد الزجاج بواحد الطريقه ندي السوي بحال لا يتعرق بحال كيقدر ينفد. داكور. ولكن عموما الزجاج غير نفود للماء. بروبريتي تيرميك المميزات الحراريه. لا ديلاتاسيون تبدو. لا كوفيسيون دو ديلاتاسيون est de 2 10-6 mm degrés Celsius. Exemple, un vitrage de 2 mm ou 2000 mm échauffant de 30 degrés.
subit une dilatation de 9 10 5 fois 20 fois 30 0,54. يعني بخلاصه الا عندي واحد الزاج فيه 2 مترو، داكوغ 2 متر على 2 متر كاريمون باغ اكزومبل، السمك ديالو 2 مليمتر وحرضنا الحراره ديال 30، يعني مثلا عندي واحد الشرجم فيه 2 مترو على 2 مترو والسمك ديالو 2 مليمتر، داكوغ، ديال داك اللوح ديال الزجاج، وتعرض للحراره ديال 30 درجه مئويه، يتوقع على انه الزجاج سيمتد ب 0.54 ملي متر، يعني بنصف مليمتر تقدر تمدد لك. فهادشي علاش كنحاولوا ان نديروا في الاطارات ديال الزجاج، كنديروا في الالومنيوم، كنحاولوا نديروا بعض لي جوان لي جوان او بعض القطع اللي هي مطاطيه. لماذا؟ لانه يضمن لنا انه في حاله تعرض الزجاج للحراره وتمدد، فهذا التمدد ما غاديش يصيبنا بكسر، لانه لا تمدد الزجاج وما لقاش المسافه ديال التمدد، حنا تحطنا على 30 درجه مثلا، غير في الصيف راه عادي تكون 30 درجه، خدنا على نصف مليمتر، فهذاك نصف متر الا ما لقاش فين يتمدد، يعني ما لقاش واحد الهواء ولا واحد الفوق المساحه فين يتمدد، فبيان سور غادي يضغط على الهوامش فغيتكسر لنا الزجاج. كذلك في الخشب خصك تنتبه هذه المساله هذه، في الخشب تاعك خصك تخلي واحد شويه، واحد المليم ولا 2 مليم بور سولا كيخليوها. اون كومباريزون يعني قارناه بالنسبه للعود، شوف العود 0.5 ملم تقريبا بحالو، لاسيي 1.4 درجه الحراره يتمدد، الالمنيوم 2.5 والبي في سي 8. البي في سي بيان سور لانه اللي كنشوفوا البي في سي بلاستيك، بطبيعه الحال الحراره مع البلاستيك غتجعل انه يتمدد بشكل كبير جدا 8، بينما بالالمنيوم واحد 2.5 هي التمدد ديالو. فهنا كنشوفوا انه عموما بالنسبه للزجاج خصنا نتوقعوا دوك لي جوان بور élargir bien sûr l'espace pour حتى الا كان l'élasticité bien sûr يلقى المجال في انه يتمدد. لا كونديكتيفيتي الموصليه il est mauvais conducteur environ 500 fois moins، يعني طبيعه الحال الزجاج هو موصل سيء للحراره للكهرباء، يعني 500 مره اقل من النحاس. on l'utilise comme isolant électrique، يعني كتكون عازل، il est inflammable et incombustible، يعني ما غاديش تشد فيه النار، يعني حتى الا كانت هناك نار ما غاديش تشد فيه. ولكن حنا كيقلنا بانه الخطر ملي كيوصل حتى ل 1800 درجه عاد كيتم الذوبان ديالو، يقدر يذوب لك، داكا. ولكن كموصل ليس بموصل، هو موصل بتاتا، فهو نقدروا نقولوا انه ماده عازله للكهرباء. البروبريتي شيميك، المميزات الكيميائيه. l'action de l'eau agit sur les silicates qui en se décomposant formant un dépôt en surface qui devient peu à peu opaque. Le verre prendre de sa transparence, l'action de l'eau, bien sûr, l'action de l'air, les silicates alcalins se combinant avec l'acide carbonique contenu dans l'air, ce que donne un dépôt بلانشات على سيرفاس دو، يعني بيان سور الا كانت هناك الهواء ودمج بعض الاسيد كلوريدريك او بعض الاحماض، بيان سور يقدر انه ياثر على السيرفاس ديال الزجاج، يقدر يقتل لك واحد لي طاش ضبابيه نوعا ما ولا بيضاء، داكوغ، فتقدر تلوث ليا شويه الزجاج وتخليه غير اوباك، ما يبقاش يفقد شويه ديك الشفافيه ديالو الترونسبارونس ديالو. لاكسيون دو لا لوميير exposé au ultraviolet، يعني أشعة فوق البنفسجية. certains verres se colorant ou se décolorant، طبعا الحال إلا الزجاج تعرض لواحد المدة طويلة لأشعة الشمس، كان في واجهة اللي هي واجهة فيها الشمس بزاف، فاللون ديال الزجاج سيتغير، يكون احتراق نوع من الزجاج، لأن هذيك الأشعة الضارة اللي هي فوق البنفسجية بيان سور غادي تأثر لنا في الزجاج. l'action de l'acide il décomposant la silice le plus rapide est l'acide fluorhydrique qui permettent de graver en profondeur la verre plaquée. Le verre peut donc être dissous. Alors l'action de l'acide الحمضيات سيرتو عندنا الفير بلاكي. شنو الفير بلاكي؟ يعني كيتكون عده طبقات، يعني كنحاولوا نديروا مجموعه ديال الطبقات، فيقدر ان داك لاسيد ينفد بيان سور لهاد الطبقات ويجعل الطبقات تنفك، ولنا هنايا بان الطبقات ديال الزجاج ما تبقاش متماسكه، سيرتو في لي مير ريدو بدخلت في الواجهات الزجاجيه ديال بعض العمارات كتوقع هاد المساله هادي. gamme de production varie. On peut classer les produits verriers en fonction de transformation des verres plats, trempés, feuillés, verres isolants et verres avec des pots de traitement de surface, des traitements surface, sablage, gravure et miroir, de la mise en forme, verre bombé et verre soufflé. bien sûr نشوفوا هنا مجموعة ديال انواع ديال لو فير. مثلا حنا نشوفوا المونوليت c'est la plus simple des constructions puisqu'il s'agit d'une feuille de verre d'épaisseur constante
pratique, cette feuille est produite selon la méthode du flottage. Ce peut être une glace, un verre du scie ou un verre trempé. Bien sûr, هذا monolithe. الزجاج العادية اللي كنا كنعرفوا بلاك عادية. Les verres trempés. La trempe du verre améliore la caractéristique mécanique des produits de base. Résistance au choc. يعني صافي ملي كيكون عندنا verre trempé الزجاج يصبح لديه مقاومة عالية للصدمات، فهذا بالنسبة للسيكوريتي مهم جدا، وغادي نرجعوا ليه بالنسبة كبير جدا لأنه كيقاوم الصدمات، وغنشوفوا أمثلة كثيرة جدا على أنه الزجاج يقاوم الصدمات، والضربات كيكون في السيارات بشكل كبير. Le verre feuilleté. Le verre feuilleté est utilisé pour résister à la charge statique, dynamique et des chocs supérieurs à la normale. Il est aussi employé pour réduire les niveaux aquatiques. Le verre de sécurité sont souvent du verre feuilleté. يعني الزجاج اللي كتكون مع عدة فوي مع طبقاتهم ديال السيكوريتي داكوغ، يعني هو كيرفع هذا الجانب بحال مثلا البار بريز دو فواتور سون رياليزي اون في فوتي. غنشوفوا بان دخلت الزجاج اللي كيكون ديال السيارات واخا يكون هناك حوادث يقدر انه يقاوم هذوك الصدمات وما يشكلش خطوره على السائقين. فيتر عكس الزجاج العادي، الزجاج العادي راه كارثي، يعني يقدر يسبب لنا كارثه بمعنى الكلمه. فيتراج بار بال. je m'excuse, vitre par balle. Verre résistant au tir d'armée à feu. يعني بعض الخطرات بعض الاسباب امنيه بعض الاحيان كنديروا واحد الزجاج اللي هو مضاد للرصاص. Ce type de verre très lourd est généralement placé à des chaises spéciaux. La probabilité de choc thermique etc. بالنسبه لهذا الزجاج هو الزجاج معالج بطريقه خاصه وهو مقاوم لضربات الرصاص بطريقه زجاج فيه. الفيتراج isolant. Ce terme ne fait pas référence aux propriétés physiques ou à la construction du verre, mais à la manière dont il est assemblé dans un châssis. Un vitrage isolant est constitué de deux feuilles de verre séparées par une lame d'air. هنا هذا الزجاج هو نقدروا نقولوا بانه جوج ديال الطبقات ديال الزجاج والوسط كاين هناك هواء او لا غاز. هذا الغاز est maintenu par l'interclair de verre utilisé est généralement clair, neutre et monolithe. هذا كيكون عازل، يعني سورتو عازل الصوت، حنا كنسموه بالدوبل فيتراج، يعني كنسموه على ما كيتسمى الزجاج المزدوج، يعني هو عازل صوتي وحراري جيد. فهنا نقدروا نشوفوا بعض الصور اللي تبين لنا شويه ملخص هادشي اللي قلنا الان. فهنا كنشوفوا هاد المحطه ديال استخراج السيليس، بيان سور هنا فين كيتم استخراج هذا النوع من السيليس كرمل. هذا بيان سور عامل كيعمل على عمليه نفخ الزجاج، يعني كينفخ الزجاج، وهذه عمليه اللي كتطلب شويه ديال الصبر وبيان سور واحد القوه ديال السفل. هنا الزجاج اللي يتم النحت ديالو، فهنا كتم عمليه زخرفه الزجاج، يعني عمليه النحت ديالو. ها شوفوا هنا العمليه ديال النحت ديال الزجاج، وعمليه كتطلب شويه دقه ودقه عاليه جدا. هنا اعاده تشكيل الزجاج، يعني كنشدوا الزجاج اللي هو قديم وكنديروا له ريسيكلاج او اعاده تدوير. كيف قلت قبيله لو فير فلوتي او الزجاج اللي هو يطفو، هو كيشبه عمليه الماء والزيت، فالزيت كيطفو الفوق والماء هذا ملي كيكون ليطا القصدير كيكون لتحت بيان سور، هو ثقيل كنكبوا منه داك السائل ديال السيليس اللي هو دائب وكيشكل هي طبقه ديال لو فير فلوتي. ها لو فير فلوتي ملي كيكون خارج بيان سور هنا عمليه انه كيكون خارج من الفرن يتم اطاله ديالو، وهنا كتم عمليه التقطيع ديالو على حسب المساحات اللي مطلوبه. هنا لو فير اللي هو الكويلاج كون ابيل لو باربريز، هادو الفير فويتي بيان سور. هذا الباربريز لاحظ بانه السيد واخا وقف فوق منه ما كيتصابش لانه مقاوم للصدمات، ولكن بالنسبه لنا انه الى في حاله لانك صدمتي مثلا لاحظتي الزجاج العادي طريقه الصدم ديالو ملي كيتصدم، لاحظ الزجاج كيفاش كيتفتت، يعني كيتفتت بواحد الطريقه اللي طريقه خطيره نوعا ما وتشكل خطوره على الصحه ولا على السلامه ديال الناس اللي محدثه. تخيل كون كان السياره عندنا فيها هذا النوع من الزجاج فبيان سور غادي تكون عندنا كوارث بالنسبه للسائقين، فنسبه الوفيات غتكون عاليه غير بسبب الزجاج. بينما الى غادي نلاحظوا مثلا هنايا لو فير اللي هو فيتي، لاحظ بان لو في فيتي هاد لو فير واخا ضربات واخا ضربوا ما كيوقع ليه والو، يعني صافي دير انه حتى غادي تشقق في حالته لانه مثلا انه بغى يتشقق بشكل كبير، انه زي ترومبي هذا لو فير ترومبي اللي شفنا قبيله فيتي، هذا ترومبي بحال انه تكسر. شوف كيفاش كيتفتت كيولي على شكل قطع صغيره تقدر ديرها في يديك وما تجرح ما دير لك والو. فهذا بور السيكوريتي السلامه ديالك. لاحظ بانه الضربه واخا تضرب
تضرب هنا بمطرقه، تضرب هذاك الزاج الباربريز. علاش؟ لان في الوسط كاين واحد الورقه غادي نشوفوها من بعد، فهذا بيان سور سي بور سلا سي با باربريز. داكوغ، لاحظ بانه علاش درنا جوج قطع الزجاجيه، والوسط درنا واحد القطعه ديال البلاستيك باش انها تشد لينا الزجاج ملي يسقط يحاول يبقى لاصق ما يطيحش وما يسببش لنا اذى. الطريقه هي هنا واضحه اكثر. لاحظ بان ملي كتكون الضربه هنايا، هنا القطعه البلاستيكيه اللي كاينه هنا الوسط وكاين هنا الزجاج، فحتى ملي كتكون الضربه هنايا، شوف الضربه كتمشي كتلقى هنا فراغ، ما كتمشيش هنا كتضرب ليها الزجاج وتكسر هذا الباربريز. داكوغ، لاحظ ان فحال تكسر الزجاج العادي فراه كارثه بمعنى الكلمه. سيرتو الالواح، كتشوفوا الالواح قداش هما، الا كسرنا زجاج عادي راه كارثه بمعنى المقاييس. هنا نشوفوا هذا الباربريز، ها هما طريقه الصنع ديالو كيفاش كيصنعوه. لاحظ بان عندنا فيلم، عندنا بلاستيكي، وكيحطوه فوق هذا الباربريز، كيحطوه فوق منه. لاحظ هنا اون اكسيدون، بيان سور هذه كتبين لنا لاكسيدون في حاله انه يقدر يوقع الزجاج كله، يقدر انه يكسر، ولكن بالنسبه للباربريز شكلنا السلامه. لاحظ حتى ولو تكسر، شوف الشكل اللي كيخلينا، فكيبقى واقف ما كيسببش لنا الاذى. هادشي اش كيستعملو حتى في هاد الزجاج بدخلت الفايتي. شوف الزجاج هذا الفايتي متعدد الطبقات، هذا كيستعمل حتى في الواجهات ديال المير ريدو ولا هذا، كيستعمل حتى في الواجهات. لاحظ انه في بعض الواجهات ديال بعض العمارات ولا بعض المنشآت اللي هي منشآت معماريه. اذا اكملنا بيان سور الى غنشوفوا هنايا لو فيغ ترومبي بيان سور كنوصلوا لواحد درجه حراره عاليه جدا، كنوصلوا لواحد الدرجه كتوصل حتى 700 درجه مئويه، وكنعرضوا تبريد مباشره، تبريد سريع، باش انه كيكون هناك فيغ اللي هو ترومبي قاسي نوعا ما. لو فيغ فايتي، لو فيغ فايتي اي كونستيتوي باغ دو، هذا شرحته بيان سور هذا هو اللي شرحت قبيله، تصور عليه كاركتيرستيك بيان سور. Ça, le verre feuilleté. Produits verriers, bien sûr, on a parlé des produits verriers. هنا le verre هنا هذه ليزولاسيون فونيك. لاحظ بان كاين هنا جوج ديال انواع ديال الزجاج، بيان سور هنا عندنا جوج انواع ديال الزجاج اللي هو عازلين، جوج الانواع ديال الزجاج اللي كيديروا العزل بيان سور. او هنا كاين هذا الزجاج اللي هو كي قلنا فيه بالخط كتكون الوسط كيكون اون غاز او الهواء باش كيعزل لنا حتى الحراره والصوت في بعض الاحيان. سور فيتراج بيان سور هنا كنقدروا نديروا بانه الزجاج كنديروا بحال التكسيه. لاحظ بان هنا عندنا جوج زجاج هذا، وكتلقى لنا حتى من يزربوها الومنيوم، نقدروا نديروا كادر ديال الالومنيوم، نقدروا نديروا كادر ديال البوا. داكوغ، يعني بحال كيكون زجاج فوق زجاج، هذا كيليق لنا حتى ليزولاسيون، يعني سي تري تري امبورطون بور ليزولاسيون تيرميك وحتى ليزولاسيون فونيك، سورتو في بعض المستشفيات وهذا، فكتكون العزل اللي هو عزل مهم جدا. صابلاج دو فيغ، صابلاج بيان سور كدير لنا واحد نوع من لا ديكوراسيون فوق الزجاج. داكوغ، تكنيك بوشوار دو ديكوب مانيوال سويفون اون موتيف ديكوراسيون شفنا قبيله، كدير عمليه بحال كاين لو صابلاج وكاين لو بيزوتاج وكذا، انواع اخرى تقدروا انكم تطلعوا عليها. بيان سور لو غرافيور، النقش على الخشب الاسيد، يعني كيدير واحد النقش بلاسيد يعني بالاحماض، يعني كيدير واحد الديكورات مثلا شي بلايص كتخلي فيهم لاسيد فكيخليو ديك لاطراس. هكا جور سيكوريتي سي اوبليغاتوار. miroir, زجاج, miroir espion, bien sûr, زجاج, ils sont réalisés à partir de glace claire, زجاج beige ou teinté, des dépôts de sel métallique, argent ou cuivre, revêtement d'une vernis créer l'effet du miroir. Bien sûr, هنا كيديروا يا الفضة يا النحاس bien sûr باش يعطينا داك l'effet de réflexion باش يقدر يعطينا الزجاج. كاين زجاج لي اسبيون اللي كيقدر انك انت تشوفو ما تشافش، كلاص لاكي، لو فيغ اونتي ريفلي. الغفلي معروف بالنسبه مثلا بعض السائقين ملي كيكونوا غاديين في السيارات، فكيكون هناك بعض اضاءه كتجينيهم في العينين ديالهم، ففي واحد لونتي غفلي كيتريط على السيرفاس واحد لا بومب ولا هذا باش كيعطينا لونتي ريفلي كيعاكس على هذا. Classement AEV. Ça très important, ça c'est pour les normes déterminant les différentes classes données aux fenêtres en fonction de performance. AEV كتعني R O V. ما نسبش هاد النقطة، ولكن اللي بغيت انا نوضح انه لو تيست اللي كيدار بيان سور
الزاج هاد ال AEV يعني صافو دير درجة النفاذية بيرميابيليتي على داكوغ والهواء والماء داكوغ لي طونتيتي الماء داكوغ العلم انه درجة النفاذية للماء والهواء يعني باش كتعرف ريزيستون او فون بيان سور الضغط اللي كدار في لي زابوراتوار. اذا AEV هو تيست مهم ومهم جدا هو باش كنقدروا نصنفوا النوافذ بيان سور النوافذ كذا. ديكوب دو فيغ جو فون جي ان بتي بو دو براتيك. بريباري لو بلان يعني هنايا باش نقطعوا الزاج محتاجين هاد السكين ديال الزجاج محتاجين المعطر اكير لقاط تناي واحد القلم وهذا واحد دوليوم ولا واحد الماده اللي ماده دوليوم ولا بترول ولا ماده بنزينيه باش نقدر نقيو الموس ديال الزجاج وقفازات والبابي فيري او قاعده الحرش او قاعده اللي هو ديال الحك داكوغ تراساج ديمونسيون. انتبهوا غير واحد القضيه هنا ملي نبغي نخدم الزاج ردوا البال بانه راه هنا هذا السمك ديال السكين ديال الزجاج هذا الكوب فير خصني نتابعوا اللي خصني ديما خصني نزيد شوف حنا كنزيد 2.5 ملم 2 ملم ونص كنزيدها عاد كنقص بحال بغيت نطراسي هذا العبار مثلا فيه 90 سنتيمتر داكو خاصني ندير 92.5 ميكسكوز 90 سنتيمتر وجوج المليم داكو يعني وجوج المليم يعني الا غنشدو بالمليم غتعطينا 902 مليم فاصلة 5 داكو باش تعطيني قص لان الا ما قصيتها غتقص الزاج قلت شوف الطريقه كيفاش كيتشد يعني نشدوا السكين ديال الزجاج بيان سور انتبهوا لينا هنا واحد القضيه بالنسبه للسكين الزجاج راه فيه انواع كثيره جدا وكاين الزجاج اللي هو كنسمح حنا دياموندي والنوع الممتاز الثمن ديالو شويه طالع ولكن من الافضل انك تشري شي حاجه ممتازه لان هذا الراس هذا هو اللي كيخدم داكوغ فيفضل انك تاخذ جوده اللي هي جوده عاليه سيرتو الناس اللي محترفين اما لي زاماتور اللي غادي يقطع مره ولا جوج ماشي مشكل يقدر ياخذ الجوده اللي هي جوده عاليه جدا. نشوفوا الطريقه كيفاش كيتم قطع الزجاج بالطريقه اللي هي طريقه طوليه باش كتقطع لنا الزجاج هكا طبعا الحال هذيك 2.5 ملم اللي لكم نزيدو اللي كنجي نبغي ندير كندير في النص هنا فين كنجي هنايا ماده القطع يا اما كنجي كنضرب ضربات من التحت بهذيك السكين اولا بشي جزء حديدي ولا شي بانس ولا القاط ولا شي ضرب ضربات خفيفه باش الشق يتم غادي. انا نصيحه ملي تبدا تقص في الزاج راه القصه ما خصهاش تكون مقطعه بحال هكا لان غتسبب لك مشكل انا كاين تقطعات هنايا ما خصهاش تكون مقطعه. وثاني حاجه بيان سور الا قصيتي خصك تقص بشي مرات الراس لانه الا مشيتي زقلتيها بيان سور غتكون عندك مشكله ومشكله كبيره جدا. كنمشي كنقدر نضغط بواحد الخفه المساله غتعلموها بشكل دوري ديما انتبهوا العينين لان الزاج الا مشات تكونتاكت مع العينين راه غادير لك مشكل لان حتى الا قصيتي هنا وبقى بعض المرسومات صغار تقدر تجيب لك اللقاط اللي شفنا قبيله ولا داك الملقاط وتقدر انك تضرب شويه هنا باش انك تقاد هذا الخط هذا ولكن دائما مع الانتباه للعينين. ها هو هنا تمت العمليه ديال القص بسهوله طق مشات هكا. عمليه ديال القص ديال الزجاج هي عمليه كتم بزاف على السكين يكون حاد وبيان سور بسميتو بالتدريج هنا الشونفران والبيزوطاج بيان سور تخاط كاين اللي كيبغيو يحكوا الزاج في الجنب ولا كذا كتبقى تبونسيه بالقاعده حرش بيان سور ولا كاين الات ديالها سميتو ولكن هنا شويه هذه احترافيه اون كونسيبراسيون ميزو برانس هكا فيور ولا هنا كيف هادشي اللي قلت قبيله بانه الزاج عند البات سيلان وكذا هذا دا الباركلوز نورمالمون خاص يكون هنا عود باركلوز كاين اللي كيدير ديك البات ديك العجين ولا الماستيك باش كانوا كيبلع هذه شويه مابقاوش كيديروها الناس بزاف ولا كيديروا الباركلوز قطعه ديال هذا الخشب داك الالومنيوم ما كاينش مشكل كاين الباركلوز كيتبع الخوان كيو كيتبع الباركلوز غير هو كيقول لي خاص تخلي واحد شويه هنا باش انه يكون تمدد الزجاج هذه الاولى. والفيوره بيان سور راه الزاج كيدار في الفيوره لا فيور ولا في التخديده ما كيدارش في التفريده عفوا وليس في التخديده. فيور فيرمي ما يمكنش تكون الزيوج فيور فيرمي تقدر فيه بالباركلوز هذه كي قلنا وكاين اللي وحده كتكون بهذه الطريقه هذه داكوغ غادي فيوره باش تبلع والباركلوز هدايا بيان سور خصو يتجنب شويه لي كالاج دو فوليوم يعني انا لي كالاج كيدار اونتر فيتراج هو الباركلوز اللي قلنا هنا الكالاج ديال اونتر فيتراج داكوغ بور دوبل فيتراج باسكو دوبل فيتراج كي قلنا الزوج مزدوج هو مديور للعزل الحراري والعزل الصوتي كذلك. يعني بعض الاحيان العزل الصوتي مهم جدا تخيلوا بانه بعض واحد القرى اضطروا على انه في المانيا اضطروا على انهم يديروا واحد المطار في واحد المنطقه
فما وافقوش عليهم الاهالي الا بشرط بانهم بدلوا لهم النوافذ ديال المنازل ديالهم كلهم، المنازل كلهم بدلوا لها النوافذ. فملي تبدلوا هاد النوافذ ولا هناك ليزولاسيون فونيك، مابقاوش كيسمعوا هاد الضوضاء وهاد الضجيج هكا. سو كاين لي فونتوز، ما ذكرتهمش هنا. لي فونتوز بيان سور مديورين هنا. لي فونتوز باش تحمل الزجاج، الطريقه باش كتحمل الزجاج هكا. هادو الانواع ديال النوافذ. كاين فيكس، سرجم فيكس. كاين فرونسي دائما سرجم النافذه كتجبد لعندك. كاين الباسكولون الايطاليان سوفلون، هادي سوفلون كتجبد لعندك. ايطاليان لاحظتوا الشكل ديالها كيفاش كدير. كوليسون غيوتين ولا المقصله هكا. ستوكاج دو فيغ بيان سور. لو ستوكاج ديال الزاج ما تخليهش تعرض للامطار ولا الحراره وكذا، لان الزاج هادشي اللي كيقضي عليه بزاف. فحاولوا انك ديروا في مكان اللي هو ما تكونش فيه ميديتي بزاف وما تكونش فيه حراره بزاف. ومن الافضل انك دير دي زانتركال بين لي فاي ولا الاوراق ديال الزاج بيناتهم. يكون كاين الناس كيديروا داك الجرائد، اوراق الجرائد، ولكن يفضل انها تكون كرتوني ولا لولياج الا كان فيلين، قطع الفيلين صغيره. واحد الطريقه كيفاش كدير كتشاهدوا بعض الشاحنات اللي كتنقل الزجاج بيان سور. وهذا الناس اللي كيسوقوا هاد الشاحنات خصهم يكونوا حذرين وحذرين جدا، لانه خصكم معلمين شويه. بيان سور وسائل الوقايه من القفازات والطابليه يكونوا ديال الجلد هكا. طريقه نقل الزجاج، شوف الزجاج كيفاش انك تبز الزجاج فوق الطاوله. شوف تكليسيه حتى للقنت، ملي تكلس ضغط شويه هكا باش يجي عندك، عاد وقفو هكا وتهزو بهذه الطريقه، لان الزجاج خطير نوعا ما. انت بعدو، حاول ما امكن انك تخليه يكون بعيد نوعا ما على الملابس ديالك. خلاص القول بيان سور باش نهيو اليوم شفنا الزجاج، تعرفنا عليه بان الزجاج هو مكون من المكونات الاساسيه في استعمال في النجاره ديال لا الخشب ولا الالمنيوم في عده قطاعات. بيان سور بعض المكونات ديالو الزجاج باش كيتصاوب بالمنغنيزيوم، الالومين والاكسيد. بيان سور كنخلطوا على السيليس هو رمل ديال السيليس. الرمل ليس بحال الرمل العادي ديال البحر. اضافه كنزيدوا ليه لو شو، وفيه نوع من الكالسيوم لتقويته، ولو سود كذلك باش انهم كنقويوه شويه. بالنسبه للزجاج هو قديم جدا في الاستعمال، استعملوه المصريين القدماء هم الاوائل منذ 5000 سنه، ومن بعد طوروا الفينيقيين اللي اكتشفوا كيفاش انهم ينفخوا الزجاج. وبالنسبه لنوع اخر ديال الزجاج وديال الكريستال ما تمش اكتشاف ديالو الا مع الانجليز في القرن السابع عشر. بالنسبه لانواع ديال الزجاج كاين هناك الفيغ فلوتي. الفيغ فلوتي قلنا بانه كيدار هو الزجاج العائم، يعني كتم اذابه هذاك السيليس ولا داك الرمل في واحد درجه حراره كتجاوز 1800 درجه، وكنسكبوه في اناء. هذاك الاناء كيكون فيه القصدير دائب، القصدير ثقيل كينزل لتحت، والسيليس الدائب كيكون كيطلع الفوق لانه خفيف. كيكون واحد الطبقه شبحنا هذه العمليه بحال السكر اللي كندوبوه في الماء وكيعطينا واحد الطبقه اللي هي كراميليه. ملي كيبرد كيدير هكا. هذا هو الزاج اللي هو الزاج فلوتي. هذوك القطع الزجاجيه كنقطعوها وكنستعملوها. هذاك الزاج نقدروا انه نسلحوه ببعض القطع معدنيه واللي عندنا فير ارمي. كما نقدروا نديروا ليه زواقات الفوق، ويقدر يعطينا امبريمي زجاج ولا زخرفات، يعطينا زجاج امبريمي مطبوع ببعض الزخرفات. الوغ كاين هناك الفيغ سوفلي ولا الزجاج المنفوخ، هو الزجاج اللي هو ارتيزانات تقليدي كيتستعمل في بعض الانواع ديال بعض القنينات اللي هي قنينات تقليديه نوعا ما بول ديكوراسيون. وهذا من مميزات الزجاج انه ترونسبارون شفاف، يقدر انه يكون نافذ فقط لواحد الماده اللي هي ليكي ديال الكيروزين هكا. يكون نافذ وكيكون بحال كيتعرق. الكثافه ديالو بيان سور هي كثافه لدرجه انه كيقلنا مكعب ديال 1 سنتيمتر كيوب كيقدر انه خصو 10 طن باش انه يتكسر. الزجاج هو ماده مهمه، السلامه والوقايه مهمه فيه. شفنا طريقه قطع الزجاج، كيفاش تقطع الزجاج. السكين خصو يكون من النوع الجيد، ودائما بريفوار 2.5 ملم دو بلس في عمليه القطع. هذا كان كل شيء بالنسبه للحصه ديال اليوم اللي خاصه بالزجاج. شكرا لانتباهكم، والى حصه مقبله بحول الله.